الو، ايوه انا قريب الحاجة امين فهمي، اخته عاوزه تكلم. سبحان الله العظيم. لو سمحت يعني اخته عاوزه تكلم. ادهولي الحاجة امين، لسه ناطق الشهادتين حالا. الو، ايوه هنا اني هنيمه فهمي براهيم، اخت الحاجة امين فهمي براهيم. اخوك في ذمة الله يا حجة، انا لله وانا اليه راجعون. عيد على الحبايب وجاي، ده احنا حزانة وقلبنا مكوي، نحزن عليك اربع جود سودة، اتنين عليك يا اخوي واتنين على العودة. انا بقول كفاية زعل، محدش بياخد منها حاجة. قصدي نرجع عطية وخلف لأمينة وخلود يا أخوي، كفاية فرقة لحد كده. محدش هيرجع لحد، الموضوع ده اتقفل خلاص، كل شيء نصيب، هم دول ولاد عمه بس يا حكم. عمي باشا في مكتبك جاي يعزيك. خدوني يا أولاد، خدوني ارتاح فوق، ما قدراش مال الهوى عليك يا أخوي، مال رحت انت وسبت الأحوال. سيبهولي أنا، هعرف إزاي رجعه العقل. إيه ما دي لطر بجيها علينا. خلصت يا أبو عطية، أخوك لما بيبيع ما بيرجعش ببيعته تاني. رايحة فين؟ استنى بعدين هتعرف. يا بيبي يجنن. ايه رايك يا فارس؟ حلو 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 حلو، شكلك غيران يا فارس. عايز نعملك مكياج انت كمان ولا ايه؟ لا شكرا، ماليش في المكياج. امال ليك في ايه؟ انا النوسة عين امك. الشيخ امين مات امبارح. الشيخ أمين مات، مات اللي كان بيحميه. بيحمي مين؟ انت فاكر يا حمار ان الرصاص هو اللي بيحميه؟ زي الشيخ أمين دول هم الحماية. عايزك تتصل بحاكم وبشويش، فاهم؟ فاهم؟ مش فاهم كده، قلت لك بشويش يعني مش عايز ابو هيبه ياخد خبر. ايلي دعي حبيبتي، انا لسه ما رسمتش الحوالي. افتح الباب. مين؟ قول ماما وليد. انت ايه اللي جابك تاني؟ عيب لما تكلمي جوز ماما كده. جوز ماما؟ انت ايه اللي رجعك تاني؟ انت شكلك عايز تمشي من هنا على ظهرك. انا مش هزعل منك عشان عارف انك مضغوطه وانا بحبك. تصدق انا هصوت والم عليك امه لا اله الا الله. يا اخي افهم، انا ست متجوزه. معلش
همشي عشان ما اعملكيش فضيحه، بس بحبك برضو. اعمل ايه في المجنون ابن المجنون؟ اعمل ايه واعمل ايه في الرميه السودا اللي احنا فيها هنا دي؟ يا ماما انا قلت لك نرجع الفيلا. يا بنتي نرجع ايه؟ ده لا سال عليا ولا حتى بعت مرسال. لو يهوي يا لهوي لو طلع كلام زكاتي مظبوط دي تقوم زي مصوتة. تعالي يا حسن بجد تعالي تعالي. همشي انا بقى يا حبيبتي. ها عندي شغل في المستشفى. اقفلي عليك بابك، هعدي عليك بكره الصبح. ها لا لا الا الله. حضرتك ايه اللي حصل؟ اصلها شافتك. ما شافتنيش. الست ناهد كان عندها واحد غريب وصوته عالي. واحد عند ناهد؟ انا قلت يمكن يكون قريبها ولا بلديتها، بس ده انا اول مره نشوفها. بقول لك ايه، ترجع توقف مكانك وانا هتصرف. لو شفته مره تانية تكلمني على طول. حاضر. رايح فين يا ما؟ رايح لعمي. ومالك يا حبيبي وشك مخطوف كده ليه؟ والله مخطوف ولا حاجة. ده عشان الكلام اللي قاله لك ربيع؟ انت سمعتي؟ امال فاكر امك طارشة يا واد؟ ده انا بسمع دبة النملة. بس بيني وبينك بقى يا ماهر، البت دي باينها بتلعب بديلها، وغنيمة هي اللي سكتتني عنها المرة اللي فاتت. هو كان فيه فتت؟ بس ده بيني وبينك يا حبيبي، اوعى تجيب سيره لعمك يا ماهر، لا يطور يا اخويا ويقتلها. يقتلها يا لهوي، وتخسر عمك ليه بس؟ انت تستنى شويه، ما تقولش دلوقتي، اسمع كلام امك يا واد. كلام امك كله حكم. لا يقولوا يا حبيبي ان احنا اللي وزنا ابو هبه عشان خاطر الورث، ما انت عارف واحنا يا حبيبي فينا اللي مكفينا. مش كفايه العيال طلقوا البنات غصب عنهم بالعافيه. يا عيني يا اولادي. ايوه كده يا زكيه، باينها هتشعلل. اياكش تولع. ابو هبه هيموتها وانت قاعد ساكت. خد. يموت مين؟ ده انا اقتله واشرب من دمه. انا بكره الصبح عايزك تروح عند ناهد لحسن ابو هبه يسبقك ويموتها. ده انا هقطعه. تقطع مين؟ هتقطع ابو هبه بسكينه؟ انت اهبل. شايف المسدس ده؟ ده متعمر وجاهز، وطلقة واحدة بس هتخلص على ابو هبه. خد. ولا انت خايف؟ افتح الباب بقولك. انا عارف انك جوه بس مش راضية تفتحي. ما تخافيش منه، طول ما انا موجود مش هيقدر يعمل لك حاجه. انا معايا مسدس مليان رصاص ورصاص كتير قوي. افتحي بقى يا حبيبتي. سبعة من المجنونة بيقول ايه؟ ده فاهم ان انا خايفه من جوزي؟ ده انا خايفه منه هو. يا لهوي يا رب انا اقصى حوسه، يا رب انا اقصى حوسه ومجانين يا رب. اهدي اهدي. بصي هقول لك على حاجه، هودي وافتحي له. افتحي مين؟ بقول لك مجنون، ده مجنون. افتحي لك كسر الباب. يا ماما بيقول لك هيكسر الباب، افتحي له بقى. لا مش هفتح. بحبك قوي يا ناهد. يا اخي حبك بص، يا اخي حبك بص. اعمل ايه يا رب في الحوسه دي؟ اعمل ايه؟ اعمل ايه يا رب؟ انا
انك خايفة منه، بس ما تخافيش، طول ما انا موجود مش هيقدر يهاوب ناحيتك. افتحي بقى عشان خاطري، انا حبيبك يا حبيبتي. خرب بيتك خرب بيتك. طب اقول لك ايه؟ قولي يا حبيبتي قولي. انا هطلب منك طلب واحد بس. اطلبي. انت تدخل تطمن عليا وتمشي على طول، اتفقنا؟ اه طبعا اه طبعا الاسلام. يلا يا رب يا رب والنبي يا رب. مالك يا حبيبتي؟ مالك؟ عملت ايه يا كلبي ده؟ مش كده ليه؟ انا لازم اتكلم عليك، هكش عليك بسرعه قوي. انا كويسه. انا لا مش كويسه. ضغط عليك جدا. استني اقيس النبضه. ايه ده؟ نبضك عالي عالي قوي يا حبيبتي. يا سيدي لا عالي ولا واطي. احنا مش اتفقنا ان مفيش لمس؟ ها؟ واتفقنا كمان ان احنا بنحب بعض؟ اه. واتفقنا ان انت هتطمن عليا وهتمشي على طول. مش همشي غير لما تقولي ان انا بحبك. بحبك. لا بلهفة ورومانسية، قولي بحبك قوي يا وليد. بحبك يا وليد بحبك. لهو يا لهو يا لهو. والله يا ابو هيب، والله والله العظيم ما تسمعش الكلام اللي انت سمعته ده. اوعى تصدق اللي انت سمعته ده. اوعى تصدق يا لهو. انا بحبك انت. بتحبني انا؟ بحب مين يا ابني المجنونة؟ بحب مين؟ ده الدكتور المخبول فعله اللي انا قلت لك عليه تحت المستشفى. مجنون ده ايه؟ دي سيدي البيت وقميص النوم واحمر. وبحبك يا وليد ودخل على مدير المستشفى. وبحبك يا حبيب قلبي يا وليد، انت حياتي، بموت فيك يا وليد. يخرب بيتك يخرب بيتك بسمتك. ده كلام راجل عاقل، ده كلام راجل عاقل. والله العظيم هو ده الراجل المجنون اللي قلت لك عليه. والله يا ابو هيبه انا بحبك انت يا مات. انا ابو هيبه مربيك يا ابن المجنون. عايز تخرب بيتي حرام عليك. والله العظيم يا ابو هيبه انا بحبك انت يا ابو هيبه. انت جوزي وحبيبي يا ابو هيبه. والله ده مجنون، والله العظيم ده مجنون. بقول لك ده مجنون. رافع راسك للسماء وجذورك في سابع أرض، جبلك هبة ما كلوش حلال، جبلك جواه تشكيلة متلخبطة فيها الحلو والماسخ، فيها الخير والشر، بس الماسخ أكثر. جبلك ما حملش يشيل جواه تاني الناس اللي بتحبهم ويموتوا، اللي بتكرههم عايشين. خايف يا هيبة، خايف جبلك يتهد وتتهد معاه. جبل الحلال يا هيبة بيجي وهم كبير، وهم كبير بتداري فيه الحرام كله. وجبل الحلال ملهوش في الشمال، عندك كتير يا هيبة، عندك كتير، بحرين ونيل وبيوت وكسور، عندك أهلك وناسك
عندك كل ده، بس برضك فقير. عندك المية الحلوة وعطشان، عندك رجالتك وسلاحك بس متكتف وخايف، ونفسك فؤاد يولسك، خايف من أخوك وخايف من كين وخايف من مجهول. كل دهوة الخوف وه زيك زي المركب، خرم صغير فيه يغرقك. بعد ما شفت ابنك ببطن امه وراح راح الوريس، راح عبد الرحمن، يا ترى انت فين يا قلب غنيمي؟ فايتنا لمين يا منصور؟ وحشتنا طلتك، ميت الرجوع. حترجع يا منصور؟ من بكرة تروح يا كريمة، غيبتك طولت، والأرض والبيوت اللي هناك محتاجة رعاية. من غير ما تقول يا حكم، هاخد أحمد وطاها ونرجع البلد. بس كنت محتاجة أغلي ورش. يعني إيه؟ عاوزني أمشي؟ أخد حلال ربنا الأول. ما الحلال كتير، البسبوسة حلال، الجاتو حلال. عايزة ورث يا حكم. ورثك إيه يا أختي؟ أنت مش خدت الكام فدان؟ عاوز إيه تاني يا كريمة؟ عايزة البيت القديم. واه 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 يا بنت أمك، عاوزة البيت الكبير ده خرابة. الخرابة دي بقيت على وش الدنيا قدام الطريق الجديد في سوهاج، 8 المتر بجيب الشيء الفلاني. وانت عاوزة تكوشي على البيت وحدك؟ ما انت ما صبرش لما يرجع أخوك وعاوز تكوش بدري بدري. وأخويا فين؟ انت فين يا ابو هيبه؟ ربنا يرجعه بالسلامه. بعد الشر من اخبار السوق، اخويا راجع راجع. عرفت منين انت كمان؟ من حلمي اياك. عرفت من اخوي. اخوك مين؟ كلمك ولا ايه؟ يا ريت تروحي له. ليه؟ هو انت عارف هو فين يا حكم؟ يا ريت أعرف، كنت ارتحت. حديك البيت يا كريمة، أيتها خدمة تاني؟ تديني عقد البيت الصبح أمشي. ماشي ماشي، عزيها صباح انت كمان. أنا مش هتنقل من هنا إلا لما أخويا يرجع. خليكي قاعدة كده عاملة زي جوزك، لا خير ولا شر. أخويا راجع راجع. يبقى من هنا لحد ما يرجع أخوكي، إن كان راجع ما عاوزكيش تجي القاعة دي هنا يا صباح. الله الله الله، إيه النشاط ده يا أبو عطية؟ كل يوم اجتماع، الله أكبر عليك. اقعد اقعد يا فالح. ما قادرش، عاوز أنام. بقول لك تاجي تبقى تاجي. كل واحد يشوف حاله، ما عاوزش رط في الكلام. روح يا خلف على شرم. وانت يا عطية
أنا موافق تتجوز بنت الوزير السابق. أيوة كده، وبقى شوف ليها أخت ولا حاجة عشان أخوك ماهر. لا يا أبو عطية، سيبك مني وخليك في خلف عطية. رايح فين؟ لسه دورك جاي يا ماهر. دوري جاي فين؟ عمي راجع. عمك مخه طار. اللي شافه قلبي خترف. أنا جاي أسلم قبل ما أسافر الفجر. هون عليكي بردك يا كريمة، هون عليكي يا كريمة. تسيبيها وهي كده؟ أنا محتاجاكي. ما تخافيش، منصور راجع. بإذن الله منصور راجع، هيرجع. لو كان جرى له حاجة كان قلبي حس. بردك الأورا، أقول له أورا يا ماما. حكم عملت معايا الواجب والله يا امه. منصور بيصطاد سمك من البحر. ضحكتيني يا ام حكم. انا مش ام حكم، انا ام منصور. انا ولدك الكبير. لا كبير ولا صغير، انت جاي ليه؟ هلحلحك من هنا. كفاكي 30 سنة راكدة على الكنبة. عايز تاخد الكنبة اللي جايبها لي منصور؟ هنزلك تحت في أوضة الجنينة. الدكتور بيقول لازم عظمك يسخن في الشمس. أنا مش هطلع من هنا إلا على ظهري. قول يا رب. تفو عليك. يلا يا جماعة نزلوا أمي على أوضة الجنينة، أوضة ربيع. أنا مش هطلع من هنا. منصور الحجم. يا منصور، يا منصور. حكم، محدش يدخل المتحف ده إلا عمي. أنا وارث يا واد. بس عمي عايش ما ماتش. لما ياجي أنا وأخوي نتعاتبه. أنت مالك؟ أنا حارس البيت ده لحد ما عمي ياجي. قول من وش لطخك. قلت لك يا حكم محدش يقعد في المتحف ده الا عمي. Thank you.
ما شاء الله سمك البحر مالح يا أمي، شكله حلو قوي. ولع البابور، هنتغدوا سمك بحر مالح. استغفر الله العظيم والتواب الرحيم. ممكن اشرب الشاي مع عمي؟ جرحك طاب يا مهد. رصاصة طيشة. رصاصة حاجة مغدارة. ربنا نجاني. خد قبل الشاي ده مهد. زي زمان يا عمي. اتطفح وبطل رطيات. يا سبحان الله يا سبحان الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله. الله يجزيك أما اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله. جيب شوي كمل. الله يجزيك أما دول قالوا لي ان كين هو اللي عايزك. انا اللي عايزك يا ليلي. ياه بقيت بتأمر وبتتحكم كمان؟ بقيت بأمر واتحكم واعمل كل اللي انا عايزه، واللي مش هختاره خلاص ملوش مكان عندي، هيبقى تحت رجلي. ولو لقيت عين بتبص عليا هعميها، عشان انا بس اللي بص. هو انت يا فارس هتتكبر عليا ولا ايه؟ وانا مالي انا ومالي الكلام ده؟ انا مش قلتلك تنسي فارس بتاع زمان ده خالص؟ فارس اللي عجنته وقلبته على النار مع خيبته وعبطه وصبره عشان أصب فارس في قالب جديد، قالب على مزاجي أنا بس. أنت عايز تبقى زيه. أوسخ منه بكتير. ده أنا تربيته. أنا راجع. أيوه راجع. الشر مش ممكن يموت، الغدر والخيانة مش ممكن يموتوا. حد ممكن يقول إن أبو هيبة مبسوط دلوقتي؟ حتى بعد ما رجعت ناس وحسبته. طص حد فاهم حاجة؟ حد فاهم حاجة؟ السكة لسه طويلة أوي. الشر مش ممكن يموت، الغدر والخيانة مش ممكن يموت، وأنا ابن الشر. من غيري
غير الراحة ملهاش طعم. أنا راجع. أنا راجع. تعرف يا منير، أنا من غيرك كنت هضيع. على رقبتي يا بنت عمي. أنت عمك بس ماهر. ده أنا أول مرة أحس إنك أكتر من ابن عمي. وأنا كمان أول مرة أشوفك بنت عمي. يعني إيه؟ يعني أنا ابن عمك وبس يا صف. مش هو ده اللي أنت كنت عاوزاه؟ لا يا ماهر، أنا قصدي حاجة تانية خالص. يعني إيه؟ يعني بقت كده؟ بالزراير يعني ولا إيه؟ زراير إيه يا ماهر؟ ده أنا جاية أقول لك إن أنا أول مرة أحس إن أنا أول مرة أحس إنك أكتر من ابن عمي، فاهم؟ ما شفتنيش طول السنين اللي فاتت، كنت فين؟ ما حسيتيش بماهر وهو بيجري وراكي في كل حتة من غير أي فايدة؟ ما ينامش طول الليل عشان يقعد يدعي ربنا يخرجك من قلبه وما قدرش. ما حسيتيش بنار ابن عمك وهو بيسمع رصاصك في قلبه؟ كل ما يفتح لك صدره تطخيه. سنين مغمضة عنيكي. بص يا صافي، أقول لك على حاجة. اللي أنقذك ابن عمك، لكن ماهر اللي بيحبك ماهر. ايه اللي جابك؟ مش قلتلك سيبوني لوحدي؟ اتوحشتك قوي، ما قدرتش امسك نفسي، اول ما عرفت بالحبل.
أصيلة أصيلة غريبة أصيلة. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كبير يا قادر يا قادر يا بطل يا حلم. ربنا يرضيك يا ابو هيبه ويعلي مقامك وينصرك على مين يعاديك. بشري يا غنيمه. الحمد لله يا هيبه، ربنا استجاب دعمك ورضاك واداك الواد اللي كان نفسك فيه. ربنا فضله كبير، الحمد لله الحمد لله. ابو هيبه، واد هيبه، فين الشوكولاته؟ سيكه سيكه ابعتها لك يا امه. ما عرفتش اقتل الانسان اللي جواي، ما عرفتش ابقى حجر، ما عرفتش ابقى فرعون. بقيت زي القطر ماشي من غير محطات، ملهوش معارض ولا كبير. بقيت كلمتي قانون وبقيت بصتي قانون. ما قدرتش رغم اني اقدر. اوعاك تضحك عليك نفسك زي ما عمك ضحكت عليه نفسه. مفيش قانون للشمال يا ماهر. الشمال شمال يا ولدي. دلوقتي الشمال شمال؟ امال اللي فات كان ايه؟ كنت مغصوب. وايه اللي جرى؟ ضحكت عليا نفسي. كنت فاكر اني عملت جبل حلال، أتاري الجبل كله حرام. الحلال أنت اللي عملته يا عم، والحرام برضك أنت اللي عملته. كنت فقير فقير، ما لقيش الغضا. فلاح فلاح لقي في زرعته ذهب. رزقك آثار ذهب معفرط يا ماهر، معفرط. وكان لازم أدور على جبل عشان أدس فيه الذهب. هو الذهب لازم يستخبى، والجبل سر واعر، واللي يدخله يدبل بيه. وديك دخلت وخرجت سليم. خلي البلل غيرك يا عمي. بطل رط يا ماهر، بطل رط. حضرتك متغير ليه؟ جايبني عند الأهرامات، فرحي على بنتك جرة. ما عاوزكش ترمح في أرض بور، عاوزك ترمح في النور. ما تخافش، ولدك متسلح، ما يمشيش من غير سلاح. سيبك من الكلام ده. ما سايبنيش يا عمي، أنت فاكر إنك وجعت؟ لا، انت واقف على حيلك. ها اللي عملته كتاب تجراه الناس وتتعلم مني. لولا جنونك كنا ولعنا في بعض يا هيبه. جنون ده ضحك على الدجون، ضحك على الدجون، سكر على المر، معفن او ريحته حلوه. يا ولدي ولد بلاش، خايف عليك، خايف عليك تشيل الهم وتتعذب. بالعكس، ده انت اللي علمتني الرجوله، علمتني الجدعنه، ده انت اللي شغلت البلد كلها.
أي حد قريب جاي من هناك بتاعنا، أي حد محتاج بتجبره وتدس في جيبه اللي يرضيه. ده حتى أخوك عمل اللي عمله ده كله وبرضك ما قتلتوش. جنون إيه يا عم اللي بتتكلم عليه؟ ده أنا لو أقدر أبقى طولك ما تعنينيش الدنيا باللي فيه. عارف يا ماهر، لو فيه حد تمره تبقى انت، بس بلاش تنخدع بالشكل. اهو قدامك، قدامك عمك اهو، براه هيبه او جواه تعبان. الحمل اللي انت شايله شرف يا عمي مش تعب. يا ولدي يا ولد افهم عاد، افهم عاد، بلاش تفتح صدرك، بلاش، دي دنيا غرورة. الدنيا دي احنا اللي بنرسموها. كدابة وبتضحك عليك. اهو قدامك عمك اهو، طول عمره طول عمره كان مستني الواد، ولما جه الواد مات قدام عينيه. عمرك شفت ضعف اكتر من كده؟ عمرك شفت ذل اكتر من كده؟ بس ربنا رضاك تاني يا عم. هو ده اللي فوق عمك. هو مين؟ ربي وربك يا ماهر. فكت لما رضاني تاني وعرفت حجم كديه وان هو الوهاب، حسيت ان الجبل اللي عملته لازم اهده، لانه جبل كله كذب كله مفاق. حلال يا ولدي، ما محتاج الجبل يتدس فيه، الحلال زي الصبح يكشف ما يخبيش. يبقى زي ما حضرتك رحت وجيت وعرفت ان الشمال شمال، تخليني اجرب. خايف عليك يا ولدي، خايف عليك. بس انا ما تعودتش اكذب عليك. وانا برضك ما تعودتش اكذب عليك. انا عاوز مهر صافي، مهر صافي يا مهر، انك تحلف على المصحف قدامي انك تبعد عن الشر وتكفل بباله.
افرط يدك يا ماهر.